موسيقى معنا النهاردة في لقطة فنية الفنانة المعتزلة سوزان عطية سوزان عطية اسماعيل مطربة مصرية ولدت في 19 ابريل عام 1959 بمركز باسيون محافظة الغربية والدها عطية اسماعيل كان مطرب شعبي مشهور وكذلك كانت عمتها جميعا من المطربات الشعبيات التي كان يؤدين الأغاني والمدائح النبوية والسير الشعبية وكذلك كانت والدتها المطربة الشعبية المشهورة فاطمة سرحان التي عملت أمدا طويلا مع زكريا الحجاوي وخضر محمد خدر انتقلت بعد ذلك سوزان عطية مع الأسرة إلى القاهرة وعاشت لفترة طويلة في حي الرواعي بالعتبة ثم انتقلت بعدها إلى السيدة زينب حيث دخلت مدرسة أم المؤمنين الإعدادية ثم التحقت بعد الإعدادية مماشرة بمعهد الموسيقى العربية بعد حصولها على السنوية العامة أكملت دراستها بالمعهد حتى حصلت على البكالوريوس ثم الماجستير ثم الدكتوراه في الوتريات والأصوات عام 1992 بدأت في نهاية السبعينات من خلال برنامج جديد في جديد مع الملحن بليخ حمزي وكان ضمن فركة أم كلسوم واشتهرت بعدة أغاني منها أتحداك وزي منتا وموافقة ثم اشتهرت آبان الحرب العراقية الإيرانية بالعديد من الأغاني الوطنية العراقية كما غنت العديد من الأغاني الوطنية والحربية المؤيدة للعراق وكذلك غنت أغنياتها الشهيرة من هنا وهي مديح للرئيس العراقي الراحل صدام حسين امتاز صوت سوزان بالأصانة قدمت أكثر من 600 أغنية سواء لها أو لمطربين أخرين وكان البعض يعتبرها خليفة أم كلسوم كما عملت بالتدريس بأكاديمية الفنون خالها هو الفنان الراحل شكري سرحان والفنان صلاح سرحان توقفت الفنانة سوزان عطية عن الغناء واعتزلت الفن تماما وتحجبت وكان ذلك بين عامي 1992 و93 حيث تقول نداني داعي الإيمان في داخلي وأجابت فطرتي بإن ما أنا فيه إنما هو المجد الكاذب الذي أضح حياة الكسرين من المشاهير قبلي نسأل الله لنا ولهم المغفرة الآن تقوم الفنانة سوزان عطية بتدريس الترتيل والتجويد بمسجد بلال بن رباح بمسجد الفتح ومن وقت اعتزالها وهي من قطع الإعلام تماما ولا تحب الظهور على الإطلاق في أي برنامج أو حوارات صحفية أو إذاعية وقد نشرت الفنانة اللطيفة على حسابها الرسمي على تطبيق إنستجرام صور من حفل الزفاف الإبنة الكبرى للفنانة سوزان عطية هاجر وعلقت على إحدى الصور قائلة ألف مبروك لحبيبي أخوي الفنان هشام العربي وحرمه الأستاذة والفنانة الكبيرة سوزان عطية فرح بنتهم هاجر وعريسها محمد ربنا يسعدهم وده كان الظهور الأخير للفنانة المعتزلة سوزان عطية بعد اعتزال دام عشرين عام